بسم الله الرحمن الرحيم، أشرف الصلاة والسلام على محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الله في الذكر: ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. احنا جدا فخورين باللي قدموه آبائنا وأمهاتنا من دماء لأرض هذا الوطن، وتراب هذا الوطن يرخص له الغالي والثمين. الكويت كانت ولا زالت وستبقى وسام عز على صدورنا نرتقي فيه بين كل الأوطان، بحفظ من الله وبحكمة قائدنا الصباح الأحمد حفظه الله ورعاه، وكل شيوخنا وأمرائنا، وبطيبة وزينة أفعال أهل هالديرة. الكويت أمنا وأبونا، وأسأل الله أن يديم علينا هالخير ويديم علينا نعمة الأمن والأمان. الوالد الله يرحمه ويغفر له قدم أغلى ثمن يملكه لأجل هذا الوطن، والحمد لله أنا اليوم قاعد أمشي على الخطة اللي هو مشي عليها، مهندس بترول في شركة نفط الكويت، ومستعد أني أخدم بوطني كل ما أملك، حتى إذا استدعى الثمن أني أقدم هالروح لأجل هالوطن. في الختام أحب أقول أن الكويت تتم أمنا وأبونا، وعسى الله لا يغير علينا هالخير والنعمة اللي إحنا فيها، ويديم علينا نعمة الأمن والأمان. وطني